السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا. غادي نشوفوا لا ديفينيسيون، لي رومارك، هاد لي بروبريتي تاع هاد لا فونكسيون، ومن بعد غنشوف معكم لي فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا، ومن بعد غنديروا هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي تابعوا ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا فونكسيون لوغاريتم ديسيمال. وفي لا فيديو اللي فات راه درت معكم هاد ليكزيرسيس هذا، ونرجعوا دابا لا فونكسيون تاعنا. مزيان. دونك في لا ديفينيسيون شنو عطاونا؟ سوا شنو؟ سوا ا هذاك الأ مالو ان ريال ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندنا ا ان ريال ستريكتومون بوزيتيف، بمعنى اخر ابارتيان لإيغيتوال بلس واشنو اخر اي ديفيرون دو ان، اي ا ديفيرون دو ان. قالوا لنا بان لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا، لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا اي لا فونكسيون نيميريك نوتي بار، هادي هو الرمز تاعها كنوطيوها بحال هكا، لوغاريتم دو باز ا. نوتي بار هذا هو الرمز تاعها. فين مديفينيا على ار ايطوال بلس، بحال الالين بارا شنو؟ ها هي لا فورميل تاعها. دونك لوغاريتم دو باز ا دو اكس est égal à شنو؟ دابري ديك لا ديفينيسيون هي شنو؟ هي الين دو اكس على الين دو ا. هادشي pour tout x appartient l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. مزيان. إلا لاحظتوا معايا علاش عطاونا هاد الشرط على ا؟ ضروري خص يكون ا بويسكو درنا الالين دو ا، دونك داك الأ خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. علاش قلنا ديفيرون دو ان؟ باش ما تخرجش لنا هنا في الدينوميناتور زيرو. علاش؟ لان الين دو ان لا فونكسيون الين راها مديفينيه في الان. وعلاش حنا درنا هنا ا ديفيرون دو ان؟ علاش؟ باش ما تخرجش لنا. علاش؟ لان الين دو ان هي زيرو، دونك خص يكون ا ستريكتومون بوزيتيف وخص يكون ديفيرون دو ا باش ما تخرجش لنا هنا زيرو. مزيان. هذه هي لا ديفينيسيون تاع لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا. وندوز معكم لي رومارك. نبداو بلا رومارك الاولى. لا رومارك الاولى شنو قالوا لنا؟ بان لا فونكسيون لوغاريتم دو باز او، هذيك الاو اللي كتساوي تقريبا 2.7 تقريبا، اي لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان كار. لاحظوا معايا الا خدينا سوا واحد الاكس appartient لهاد الانترفال هذا، on a logarithme de base e du x d'après la définition. هنا غير بلاصه كاينه او، عطينا الا رديتو البال ديك لو هاد الاو هادي راه كتساوي تقريبا 2.7، دونك راها ستريكتومون بوزيتيف و ديفيرون دو ان. دونك عندي الحق نابليكي عليها هادشي. شحال كتعطينا؟ هي الالين دو اكس على الالين دو او. عطاتينا هي الالين دو اكس. اشنا هي الين دو راه هي ان، دوك عطاتينا هنا الين دو اكس. دونك اشنا هي الالين بطريقه اخرى راه ما هي الا لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان، راه ما هي الا لا فونكسيون لوغاريتم دو باز او. نتمنى هادشي يكون مفهوم. غنمشي معكم لا دوزيام رومارك. شنو قالوا لنا تمايا؟ بان اون لوغاريتم دو باز ا دو ا ايتيغال 1. نحاول نمونطريها ما فيها والو. دوك غنطبق على هادشي. بلاصه الا كاينه الا وبلاصه الاكس كاينه ا، دونك غندير هي الين دو ا. علاش؟ لان هنا كاينه ا ها هي، وهنا الين تاع لا باز اللي هي انيت. غادي تسامبليفي غتعطيك هي ان. لوغاريتم دو باز ا دو ان هادي دابري لا ديفينيسيون كتساوي الين دو ان على الين دو ا. غتعطينا هي زيرو على الين دو ا اللي هي زيرو. مزيان. الرومارك
قالوا لنا تمايا بان اللوغاريتم عطاونا بعدا سوا واحد الار مالو ان غاسيونيل، ار مالو غاسيونيل. شنو عطاونا بان اللوغ دو باز ا تاع ا على بيسونس ار كتساوي ار. نحاول نلقى ديك الار. دونك هذه شنو كتساوي هذه؟ دابري لا ديفينيسيون بلاصه الاكس كاينه فيها ا على بيسونس ار. دونك تعطينا لا فونكسيون لوغاريتم تاع ا على بيسونس ار لو تو على الين دو ا، الين تاع لا باز. هذه شحال كتساوي هذه؟ الين تاع ا على بيسونس ار دابري لي بروبريتي تاع الالين هي ار الين دو ا، كلشي على الالين دو ا. غادي نسامبليفيو بالالين دو ا غتبقى لنا هي ار. هادشي بوغ توت ار غابارتيان لو كيو. مزيان ندوز معاكم لي بروبريتي. Donc, عطاونا سوا ولا pour tout réel strictement positif x y et r appartient q on a. Donc اول حاجه باش نخدم سوا عندنا x y مالهم appartient لهاد الدومين هذا. بغيت هنا ندوي على لا فونكسيون لي بروبريتي تاع لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا. دونك ضروري خص يكون x و y strictement positif. وخدينا داك الار مالو ان راسيونيل. مزيان. Donc la première propriété شنو قالنا؟ لا بروميير بروبريتي تما شنو هي log دو باز ا تاع اكس فوا ايكغيك ايتيغال شنو؟ ايتيغال log دو باز ا دو اكس بلس log دو باز ا دو ايكغيك. هذه نحاول ندير لها واحد المهم ديمونستراسيون خفيفه بصح. الا فهمتوا ديك الاولى غتفهموا ديك الثانيه. راه ما جناهم غير من لي بروبريتي تاع الالين. دونك غنبدا من هذه ونحاول نوصل لهذه، ولا تقدر تبدا من هذه وتوصل لهذه بحال اون لوغ دو باز ا تاع اكس ايكغيك. هذه دابري لا ديفينيسيون. هنا عندي اللوغ دو باز ا تاع شي حاجه شنو كتساوي؟ هي الالين تاع ديك الحاجه. في هذه الحاله عندي اكس ايكغيك على شنو؟ على الالين تاع لا باز اللي هي عندي هنا الالين تاع البرودوي. عندي الين تاع اكس فوا ايكغيك. دابخي لي بروبريتي تاع الالين غادي نستعملوا هاد لا بروبريتي هادي. الين تاع البرودوي هي لا سوم تاع لي زيلين. دونك هذيك اللي الفوق غتعطينا هي الالين تاع اكس بلس الين دو ايكغيك، كلشي على الالين تاع لا باز. دونك هنا اشنو غندير هنايا؟ اسمحوا لي عافاكم. دونك اشنو غندير هنايا؟ غادي نحاول نفرق. غادي نابليكي هاد لا بروبريتي هادي ا بلس بي لو تو على سي. هادي راه هي ا على سي بلس بي سور سي. غادي نابليكي هادي هي ا، هادي هي بي، هادي هي سي. دوكا تعطينا هي الالين دو اكس على الالين دو ا بلس الالين دو ايكغيك على الالين دو ا. هادي دابري لا ديفينيسيون تاع اللوغاريتم دو باز ا. دابخي هاد لا ديفينيسيون هادي الين دو اكس على الين دو ا شنو هي؟ راه هي اللوغاريتم دو باز ا دو اكس. وهادي دابري لا ديفينيسيون راه هي اللوغاريتم دو باز ا دو ايكغيك. دونك انا انطلقت من هادي ولقيت هادي من اخر ديمونطريت هادي. وهادوك لي بروبريتي تا هما بنفس الطريقه غادي تابليكي لا ديفينيسيون ومن بعد غادي تمشي تابليكي لا بروبريتي على الالين. هاد لي بروبريتي هادو اللي درت هنا راه هما هادو اللي بالنسبه للالين. غير خصك كل وحده خصك تطبق فيها هادي. هما هادو بالنسبه الاولى غتابليكي هادي، بالنسبه للثانيه غتابليكي هادي، بالنسبه للثالثه هادي، وبالنسبه لديك الرابعه غتابليكي لا تروازيام بروبريتي. ونرجع دابا لهادشي. دونك هاد لي بروبريتي هادو ردوا البال راه نفس لي بروبريتي اللي كيفيريفي الالين كيفيريفيوهم تا اللوغاريتم دو باز ا. نمشي معاكم دابا لبتيت بي. بتيت بي شنو قالوا لنا؟ بغينا نديرو لي فارياسيون تاع لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا. دونك باش نشوف لي فارياسيون غنمشي نشوف
لو سين تاع لا ديريفي تاع اللوغاريتم دو باز ا. دونك سوا واحد الاكس ابارتيان لهاد الانترفال هذا الدومين دو ديفينيسيون تاع اللوغاريتم دو باز ا. اون شنو عندنا؟ اون لوغاريتم دو باز ا دو اكس. غنحاول نمشي نقلب على لا ديريفي تاع هاد لا فونكسيون هادي. مزيان. دونك هي شنو؟ غادي نمشي نعوض هاد لا فونكسيون بداكشي كتساوي هي هادي راه هي هادي هي الالين دو اكس على الالين دو ا. مزيان. الا رديتو معايا البال هاد الالين دو ا ما فيهاش اكس. هنايا راه كندير لا ديريفي بارابور اكس. دونك هاد الالين دو ا غنعتبرها كونستونط. دونك غادي تخرج غتولي هي واحد على الالين دو ا فوا الالين دو اكس بريم واحد على الالين دو ا ها هي فوا اشنا هي لا ديريفي تاع الالين دو اكس هي 1 سور اكس. مزيان. دونك هادشي غيعطينا شنو؟ غيعطينا واحد على حيت واحد في واحد هي واحد وهنا الالين دو ا فوا اكس. ردوا البال راه البرودوي كوموتاتيف دونك نقدر ندير هي اكس الين دو ا. علاش؟ لان البرودوي راها اوبيراسيون كوميتاتيف. مزيان. دونك لا ديريفي تاع لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا بريم شنو هي لا ديريفي تاعها؟ هي واحد على اكس الين دو ا. دونك غنمشي ندير الطابلو تسين تاع هاد الكونتيتي هادي تاع لا ديريفي. الا كانت لا ديريفي ستريكتومون بوزيتيف غتكون هادي ستريكتومون كرواسونت. كانت لا ديريفي ستريكتومون نيجاتيف غادي تكون لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا ستريكتومون ديكرواسونت. مزيان. دونك الا رديتو البال هنا عندي لا قلنا في لا ديفينيسيون داك لا راه خص يكون ان ريال ستريكتومون بوزيتيف ديفيرون دو ا. دونك سوا واحد لا ان ريال ستريكتومون بوزيتيف ويكون ا ديفيرون دو 1. مزيان. دونك غندير هنا ا. اشنو هما لي فالور اللي ممكن ياخد ا؟ خص يكون ستريكتومون بوزيتيف وخص يكون ديفيرون دو 1. خص يكون ديفيرون دو 1. مزيان. غنمشي نشوف الين دو ا. الين دو ا الا كان ا الا كان ا ايكال 1 شحال هي الين دو 1؟ هي 0. الا كان ا سوبيريور ستريكتومون من 1 غتكون الين ستريكتومون بوزيتيف. وإلا كان ا اونتر 0 و 1 ستريكتومون غادي يكون الين ستريكتومون. منين جبت هادشي؟ علاش؟ لان عندنا هادشي عندنا الالين دو ا غيكون انفيريور ستريكتومون من 0 فوقاش الا كان ا انفيريور ستريكتومون من 1 وغادي تكون يقدر هادي دير ليها النيغاسيون. دونك غادي تلقى الالين سوبيريور من 0 فوقاش الا كان ا سوبيريور من 1. دونك الا كان ا سوبيريور من 1 غادي تكون الالين بوزيتيف هي بلس. وإلا كان لا اونتر 0 و 1 هنا راه ما درتش هنا الزيرو. علاش؟ لان اصلا ا خص يكون ستريكتومون بوزيتيف داكشي اللي بلا ما دير هنا الزيرو هادي. دونك الا كان ا اونتر 0 و 1 ستريكتومون غادي يكون الالين ستريكتومون نيجاتيف. منين جبت هادشي؟ من هاد لي بروبريتي هادو. فين هو العجب هذا؟ مال. دونك الالين كتكون بوزيتيف ملي تكون داكشي اللي ابليكينا على الالين سوبيريور من 1. غير هنا درت او ايكال وهنا زدت او ايكال. درت هنا او ايكال نقدر ندير هنا ستريكت غادي تبقى هنا ستريكت. وفوقاش كتكون الالين نيجاتيف ملي تكون ديك الحاجه اللي ابليكيت عليها الالين انفيريور من 1. وما تنساوش اصلا ديك الكسيره خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. الوغ يلا تبعوا معاكم دابا مزيان هنا.
دوكا شنو قالوا لنا؟ نمشيو نديرو الحاله الاولانيه، نديرو سي ا الا كان ا سوبيريور من 1. دونك سي الا كان ا سوبيريور ستريكتومون من 1. الوغ دونك الا كان ا سوبيريور ستريكتومون من 1 كيفاش غتكون الين دو ا؟ دونك الين دو ا غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك واحد على الين دو ا، عندي الين دو ا ستريكتومون بوزيتيف، دونك لانفيرس تاعو غادي يبقى ستريكتومون بوزيتيف. لانفيرس تاع شي عدد ستريكتومون بوزيتيف راه كيبقى ستريكتومون بوزيتيف. كيفاش خدينا اكس؟ فين كاين اكس؟ اكس راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك غنضرب هنا في اكس، غنقسم هنا على اكس وهنا على اكس. دونك واحد على اكس الين دو ا كي داير الاكس، ما تنساوش اكس راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك ملي غنضرب هنا، ملي غنقسم هنا على اكس وهنا على اكس ما غاديش نغير لوردر، غتبقى لنا 0 على اكس راه هي 0. دونك اشنا هي هادي؟ راه هي لا ديريفي تاع اللوغاريتم دو باز ا. كي دايره لا ديريفي هادشي لا ديريفي ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غتكون لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا؟ دونك لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا اي غتكون ستريكتومون، هادي ماشي اي، ها هي اي، هادي كنقصد بها ستريكتومون كرواسونت. علاش؟ لان لا ديريفي غتكون ستريكتومون بوزيتيف. ها هي دونك لا فونكسيون لوغاريتم اي ستريكتومون كرواسونت على son ensemble de définition اللي هو l'intervalle ouvert 0 plus infini. مزيان. نمشي للكال الثانيه، سي ا الا كان كيحقق هذه الحاله دي. الوغ دونك كيفاش غتكون الين دو ا؟ غتكون الين دو ا انفيريور ستريكتومون من 0. مزيان. دونك لانفيرس تاع الين دو ا غادي يبقى ستريكتومون نيجاتيف. كي داير الاكس راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك غنقسم هنا على اكس وهنا على اكس. دونك 1 على اكس الين دو ا، هنا غنقسم على اكس وهنا على اكس، ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان اكس ستريكتومون بوزيتيف، دونك 0 على اكس هي 0. اشنا هي هادي؟ راه هي لا ديريفي تاع لوغاريتم دو باز ا. دونك كي دايره لا ديريفي تاع لوغاريتم دو باز ا على هاد لانترفال، كي دايره سي ا كيحقق الشرط ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا غادي تكون strictement décroissante sur son ensemble de définition اللي هو 0 plus l'infini اللي هو هادشي اللي مكتوب هنايا. مزيان. نحاول ندوز معاكم دابا لهاد لابليكاسيون هادي. نبداو بلا كيسيون الاولانيه. شنو قالوا لنا؟ اون كونسيدير لي نومبر غيال سويفون، عطاونا الفا وعطاونا بيتا، قالوا لنا ديتيرمينون بيتا اون فونكسيون دو الفا. مزيان. قلنا الفا اتيكال شنو؟ اتيكال هي اللوغاريتم تاع 40 دو باس 40 200. مزيان. دونك هادي دابري لا ديفينيسيون هي الالين تاع 100 على الالين تاع 40. مزيان. دوكا شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي لديك 100 وغادي نمشي لديك 40، غنحاول ندير ليهم ديكومبوزيسيون اون برودوي تاع لي نومبر برومي. غندير لهم تفكيك الى جداء عوامل اوليه، غندير لهم ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي. هذا الشيء اللي كنقول لكم دابا راه درتوه في الطرون كومان، الكور الاولاني تاع الطرون كومان تاع لونسومبل ان. مزيان. دونك ديكومبوزيسيون تاع 100 غنحاولوا نديرو ديكومبوزيسيون تاع 100 على شكل البرودوي تاع لي نومبر برومي. مزيان. دونك هادي نقدروا نديروا ليها هي 4 فوا 25، ولكن ردوا معايا البال، هذيك 4 راه ماشي نومبر برومي. دونك هذيك الكات براسها غنمشي ندير ليها ديكومبوزيسيون، غتعطينا هي 2 فوا 2 اللي هي 2 او كاري. دابا هاد 2 هادي راه نومبر برومي، ما كيهمنيش ليكسبوزون. مزيان. فوا غنمشي عاوتاني لديك 5 وغندير ليها ديكومبوزيسيون
اون فاكتور دي نومبر برومي. دونك هاد 25 عطاتينا الديكومبوزيسيون تاعها هي 5 فوا 5 اللي هي 5 كاري. ردوا معايا 5 هاد 5 هادي هذا راه نومبر برومي. مزيان غنمشي عاوتاني لهاد 40 هادي. مزيان هاد 40 اشنو غنديرو؟ نمشيو غير بشويه. عطاتينا هي 4 فوا 10. هاد 4 و 10 راه ماشي دي نومبر برومي. دونك غنمشي ندير ليهم ديكومبوزيسيون. هاد 4 عطاتينا هي 2 او كاري، وهاد 10 ماشي نومبر برومي. غندير لها ديكومبوزيسيون غنلقى 2 فوا 5. دونك 2 او كاري فوا 2 عطاتنا هي 2 على بيسونس 3 فوا 5. دابا 2 راه إليمون برومي و 5 إليمون برومي. دونك راه درت ديكومبوزيسيون. دونك غنمشي نعوض هنا، نجي هنا ونكمل. دونك عطاتينا هي الإلين تاع 100 اللي هي 2 او كاري فوا 5 او كاري، وهنايا عطاتينا الإلين تاع 40 اللي هي 2 على بيسونس 3 فوا 5. مزيان عندي هنا الإلين تاع البرودوي. الإلين تاع البرودوي هي لا سوم تاع لي زيلين. دونك عطاتينا الإلين تاع 2 au carré plus ln تاع 5 au carré على ln تاع 2 à la puissance 3 plus ln du 5. مزيان دونك هنا غتعطينا هي 2 ln دو 2. اشنو ابليكيت هنا؟ ابليكيت هاد لا بروبريتي ln تاع a à la puissance r هي r ln دو a. نعاود نابليكي هنا هي 2 إلين دو 5. كلشي عطاتينا هي 3 إلين دو 2 بلوس إلين دو 5. نحبسو هنا. مزيان نمشي عاوتاني لبيتا. قلنا بيتا شنو هي بيتا؟ عطاونا بيتا هي لا فونكسيون لوغاريتم دو باز 16 تاع شنو؟ تاع 25. دونك هادي دابري لا ديفينيسيون تاع اللوغاريتم دو باز ا غتعطينا اللي هي الإلين تاع 25 على الإلين تاع شنو؟ تاع 6. مزيان هاد 25 راه فايت درنا ليها ديكومبوزيسيون. هي الإلين تاع شنو؟ تاع 5 او كاري. دابا بقات لنا 6. هاديك 6 هاد 6 راه هي 4 او كاري، ولكن ردوا معايا هاد الكات ماشي نومبر برومي. دونك هاديك الكات براسها غندير لها ديكومبوزيسيون. الديكومبوزيسيون تاعها هي 2 فوا 2 اللي هي 2 او كاري، وما تنساوش هاد 2 هادي. دونك عطاتنا هي 2 على بيسونس 4. مزيان دونك عطاتنا هي الإلين تاع 2 على بيسونس 4. غنكمل هنا. عطاتنا هي 2 إلين دو 5 على 4 إلين تاع شنو؟ تاع 2. مزيان غنكمل هنا. عندي هنا جوج على 4 تعطينا هي إلين دو 5. غنختزل بواحد 2 هي إلين دو 5 على 2 إلين دو 2. دونك هذه هي بيضة. نتمنى هادشي يكون مفهوم لحد الآن. وهذه هي ألفا. مزيان دابا هما شنو قالوا لي في لا كيسيون ديتيرمينو بيتا اون فونكسيون دو الفا. لقاو بيتا كتساوي شي حاجه فيها الفا. مزيان شوفوا معايا هنا هادي. عندي هنا إلين دو 5 وعندي هنا إلين دو 5. اشنو خص هادشي باش تولي بيتا؟ خص هنا في الدينوميناتور خصني 2 إلين دو 2. مزيان نمشي غير بشويه. قلنا الفا هي شحال؟ هي 2 إلين دو 2 بلس 2 إلين دو 5 لو تو على 3 إلين دو 2 بلس إلين دو 5. مزيان نتمنى تكونوا متبعين معايا. دابا اشنو غندير لهاد الإلين دو 5 باش تعطيني بيتا؟ خصني نديفيزي على 2 إلين دو 2. دونك اول حاجه اش غندير؟ عندي هنا إلين دو 2 عندي هنا إلين دو 2. هاد إلين دو 2 هنا خصني نحيدها. دوك اش غندير؟ غادي نفاكتوريزي بها الفوق والتحت باش نختزل، ولكن ملي غنفاكتوريزي راه ما عنديش هنا غنديفيزي وغتخرج ليا بيتا. دوك اش غندير؟ غنمشي هنا وغادي نحاول نفاكتوريزي بإلين دو 2. ولا اش غندير؟ غادي نفاكتوريزي ب 2. واخا نفاكتوريزي غير بإلين دو 2. شحال غيبقى لنا؟ تبقى لنا 2 بلس 2 إلين دو 5
هنا ما عنديش الالين دو 2 ولكن فاكتوريزيت بها، دونك خصني نديفيزي عليها. نفس الشيء غنديرو هنا عاوتاني، غادي نفاكتوريزي بالين دو 2 غتبقى لنا 3. هنا عاوتاني ما عنديش الين دو 2 وهنا فاكتوريزي بها، دونك خصني نديفيزي عليها. الين دو 5 على الالين دو 2 غادي تمشي لنا هادي مع هادي. نهز ورقة أخرى غير شوية عليكم نكمل. دوكا تعطينا هي 2 بلس شنو هي هادي، ولا ندير هنا الور باش تعرفوني اش كندوي. الور الفا كتساوي عطاتينا هنا 2 الين دو 5 على الين دو 2 لو تو على 3 بلس الين دو 5 لو تو على الين دو 2. دابا شوفوا هاد الكونتيتي وهاد الكونتيتي اشنو خصها باش تولي بيضه. ردوا معايا البال هنا، خصني واحد 2 لتحت، خصني 2 ياك. دوك غادي نضرب هنا في 2، ولكن الا ضربت هنا في 2 خصني حتى هنا نضرب في 2. قسمت على 2 خصني نضرب في 2. مزيان. عاوتاني هنا الا ردتو معايا البال في بيطه، في بيطه راه كاينه الين دو 5 على 2، دونك خصني واحد 2 هنا، ولكن الا قسمت على 2 راه خصني نضرب في 2 الفوق. مزيان. دابا شنو غندير؟ غادي نخلي هادي وغادي نعزل هادي. ما ناخذ شحال غتولي هي 2 بلس 2 فوا 2 عطاتينا هي 4 فوا شنو؟ فوا الين دو 5 لو تو على 2 الين دو 2 لو تو على شنو؟ 3 بلس هذيك 2 غنعزلها بوحدها، وهذيك الين دو 5 هذيك اللي مدور عليها بالاحمر غنعزلها بوحدها. علاش عزلتها بوحدها؟ لان هي بيضه، لان راه هي بيضه. دونك هذه راه سميتها بيتا وهذه بيتا. الور دونك الفا يتيكالا شنو؟ يتيكالا 2 بلس 4 شنو هي هذه؟ هي بيتا على 3 بلس 2 وشنو هي هذه؟ بيتا. ولكن نردو ما شنو لقيت دابا انا؟ شنو لقيت؟ لقيت هنا الفا اون فونكسيون دو بيتا، ولكن هما شنو قالوا لي؟ لقى بيتا اون فونكسيون دو الفا. الور دابا انا شنو لقيت؟ مازال ما جاوبتش، الله وصلت تقريبا النص. قالوا لي هما ما تلقاش هنا. شنو لقيت انا؟ لقيت الفا اون فونكسيون دو بيتا. خصني نلقى بيتا اون فونكسيون دو الفا. دوك اش غندير؟ غندير هي الفا، غنجيب هادشي لهنايا. هنا عندي سيور ملي غتمشي تولي البرودوي، غتولي الفا فوا 2 بيتا يتيكالا شنو؟ يتيكالا 2 بلس 4 بيتا. الور دابا شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى بيتا شحال كتساوي. دونك فيما كانت بيتا غنعتبر بيتا هي لا نكونو عندي، هي المجهول. غنحاول نجمعهم في شيء. دوك غتعطينا 3 الفا، هنا غتعطينا 2 الفا بيتا يتيكالا 2 بلس 4 بيتا. الور اشنو غندير هنايا؟ انا كنقلب على بيتا، دونك هادوك اللي فيهم بيتا غنعزلهم بوحدهم. دونك غتعطينا 2 الفا بيتا، وهذه غنرجع لها موان 4 بيتا، وهاد الجوج غتبقى بلاصتها. علاش؟ لان ما فيهاش بيتا، وهاد 3 الفا ما فيهاش بيتا غندير لها تجي. الور هنا انا باغي بيتا، دونك اش غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي بها. غتعطينا هي 2 الفا موان 4 تيكالا 2 موان 3 الفا. دونك بيتا تيكالا 2 موان 3 الفا لو تو على هنايا عندي البرودوي. دوك هادشي ملي غيجي غيولي سور. عطينا 2 الفا moins 4 وها هنا on a trouvé بيتا en fonction de alpha. ونتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوز لا دوزيام كيستيون. نتمنى هادشي لحد الساعة يكون واضح ومفهوم. La deuxième question. Donc, résolvons dans R l'équation. شنو هي l'équation؟ هي log de base 2x de 4x plus log de base 4x de 16x égale à 4.
دونك اول حاجه غنديروها خصنا نديتيرمينو الدومين دو ديفينيسيون. اون دي هاد الدي هذا اش كنقصد بها؟ الدومين دو ديفينيسيون تاع ليكواسيون. دونك خص هما لي زيليمون حنا راه خدامين دون ار تيلكو. دونك خص تكون 4x ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان لا ديفينيسيون تاع لا فونكسيون لوغ خص تكون 4x. اسمحوا لي هكاكم، خص تكون بالنسبه لا فونكسيون لوغاريتم دو باز بحال الالين، خص داكشي اللي ابليكينا عليه لا فونكسيون خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. خص عاوتاني 16x ستريكتومون بوزيتيف. ولكن ردوا معايا البال لا باز خص يكون ستريكتومون بوزيتيف وخص يكون ديفيرون دو زيرو. اي خص يكون 2x ستريكتومون بوزيتيف وخص يكون ديفيرون دو 1. ردوا معايا البال لا باز خص هذاك لا باز هذاك الشيء اللي كاين هنا هاد لا باز هذيك خصها تكون داكشي اللي كاين في بلاصه خص يكون ستريكتومون بوزيتيف وخص يكون ديفيرون دو 1. ها هي ستريكتومون بوزيتيف، هي ديفيرون دو 1. واشنو اخر؟ خص تكون 4x. هاد 4x ما كاينلاش نعاودها، هي راه عندي هنا 4x خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. انا نكتبها خص تكون 4x ديفيرون دو 1. هادشي كامل هذا هو الدومين دو ديفينيسيون تاع ليكواسيون. الا ما كانش اكس كيفيريفي هادشي بلا ما تصدع راسك، راه غتكون اصلا انت كتخدم شي حاجه ما عندهاش معنى. دونك دي اتيكال لونسومبل تاع لي ريال تيلكو. دونك اش كتعني هادي؟ غنديفيزي هنا سور 4 وهنا غنديفيزي سور 4. ما غاديش نغير اوردر، علاش؟ لان ديفيزيت على ريال اللي هو ستريكتومون بوزيتيف اللي هو كتختار الحاله. دونك غتعطيني تبقى اكس ستريكتومون بوزيتيف. عاوتاني هادي غتعطينا اكس ستريكتومون بوزيتيف، هادي غتعطينا اكس ستريكتومون من اخر شي كامل كيتعاود. اشنو هي معنات هادي اش كتعني؟ هادي خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف، انا كتبتها. هادي عاوتاني كتعني بان خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف، انا كتبتها. خص يكون اكس ديفيرون دو 1 سور 2. اي هادي غديفيزي على اكس، هادي كامله عاوتاني هادي راه هي هادي اصلا. دونك غتلقى نفس الشيء هنا بلا ما كاينلاش تعاودها بزاف تاع المرات. وهنا خص يكون اكس ديفيرون دو 1 سور 4. مزيان. دونك شنو هو الدومين دو ديفينيسيون؟ الدومين دو ديفينيسيون شنو هو؟ خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف، ها هي ار ايطوال بلس. ولكن خصنا نحيدو منها هاد لونسومبل، هادي لونسومبل تاع لي ريال ستريكتومون بوزيتيف، خصنا نحيدو منها ان دومي وشنو و ان كار. نتمنى هادشي يكون مفهوم. هادي هو الدومين. دونك اش غندير دابا؟ سوا اكس ابارتيال دي عاد هاد ليغاليتي هادي غيكون عندها معنى. دابا غنمشي نشوف فوق الصحيحه. مزيان. دونك اون لوغ دو باز 2x تاع 4x بلس لو كنكتب شويه صغير حيت باقي غنكتب ليكيفالونس هنا قدام 4x تاع 16x ايكال 4 سي اي سولمون سي. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. غنمشي نطبق لا ديفينيسيون. دوكا شنو هي لا ديفينيسيون تاع هادي؟ هي الالين تاع 4x على الالين تاع لا باز. شنو هي لا باز؟ هي 2x بلس هادي غتعطينا هي الالين تاع 16x على الالين تاع 4x. هادشي كامل ايتيكال 4 سي اي سولمون سي. مزيان. دونك غندير هي الالين. ردوا معايا لبال هاد 4x راه يقدر نكتبها اون فونكسيون دو 2x. غتعطينا هي 2 فوا 2x على الالين تاع 2x بلس هادي عاوتاني 16x راه نقدر نكتبها اون فونكسيون دو 4x. غتعطينا هي الالين تاع 4 فوا 4x. هنا 4 فوا 4 راه هي 16 على الالين دو 4x. هادشي ايتيكال 4 سي اي سولمون سي. هنا الالين تاع البرودوي هي لا سوم تاع دي زيلين، هي الالين تاع 2 بلس الين تاع 2x. لو تو على الالين دو 2x بلس الالين دو 4 بلس الالين دو 4x لو تو على الالين دو 4x. هادشي ايتيكال 4.
مزيان. هادي هنا ا بلس بي على سي هي ا بلس بي بلس ا على سي بلس بي على سي. دوك غتعطينا هي الالين دو دو سور الالين دو دو اكس بلس الالين تاع دوز اكس لو تو على الالين تاع دوز اكس. ما درت والو، فرقت المقام بلس هنا غتعطينا الالين تاع 4 على الالين تاع 4 اكس بلس الالين تاع 4 اكس على الالين تاع 4 اكس ايكالا 4. مزيان. هادي مع هادي غتعطينا 1 وهادي مع هادي غتعطينا 1. ناخذ ورقه جديده ونكمل على لا ريبونس. si et seulement si. دوك غتعطينا 1 بلس 1 هي 2. ملي غتمشي لهاد الجي غتولي 4 موان 2. هنا هادي غتعطينا 1 وهادي غتعطينا 1. 1 بلس 1 هي 2 وغتمشي للجهه الاخرى غتولي موان 2. مزيان. هنا شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا الالين دو 2. ردوا معايا البال هادي غنقدر نكتبها هي الين دو 2 بلس الالين دو اكس. الين تاع البرودوي هي لا سوم تاع لي زيلين بلس هادي راه ديناها يد عطاتينا الالين الين دو 4 على الالين. هنا عاوتاني عند البرودوي هي الين تاع 4 بلس الالين دو اكس. مزيان. سي اي سولمون سي. واخا عطاتينا اللي هي الالين دو 2 على الالين دو 2 بلس الالين دو اكس. هاد الكات هادي نقدر نشوف ديك الكات راه هي 2 او كاري. هي 2 او كاري. من اخر عطاتينا هي الالين هاديك 2 او كاري. الين تاع 2 او كاري راه هي 2 الين دو 2. غنابليكي عليها الين تاع اكس لا بيسونس اغ هي اغ الين دو اكس. دابا بلاصه اكس كاينه 2. مزيان. ها هي على شنو؟ على 2 الين دو 2 بلس الين دو اكس. هادشي كامل ايتيكالا 4 موان 2 اللي هي 2. مزيان. غادي نمشي لهنا غادي نفاكتوريزي بالالين دو 2 ها هي وغنجي للدينوميناتور غادي نفاكتوريزي بالالين دو 2. ملي غنفاكتوريزي غتعطينا 1 بلس هنا فاكتوريزيت حيت هنا الكويفيسيون هو 1 غيبقى لنا هنا 1 وهنا ما عنديش الين دو 2 دونك الا فاكتوريزيت خصني نديفيزي بلس. بنفس الطريقه هنايا غادي نمشي نفاكتوريزي بالين دو 2. غادي نفاكتوريزي بالين دو 2 دوك غتعطينا هي 2 الين دو 2 غتعطينا هي الين دو 2. ملي غنفاكتوريزي غتبقى ليا 2 هادي 2 هادي بلس هنا ما عنديش الين دو 2 دوك خصني نديفيزي عليها وهادشي كامل منساوش يتيكالا 2. دوك غتمشي لنا هادي مع هادي وغتمشي لنا هادي مع هادي غتبقى لنا هي 1 على 1 بلس. دابا هادي شنو هي هادي؟ هاديك راه هي لوغاريتم دو باز او دو اكس بلس هنا غتبقى لنا 2 على 2 بلس هادي عاوتاني راه هي لوغاريتم دو باز 2 دو اكس. هادشي كامله ايتيكال 2. شنو غندير هنايا؟ غادي نحاول نوحد المقام. دوك غتعطينا هادشي واحد فوا هادشي اللي هو داكشي بلس 2 في هادشي عطينا 2 فوا 1 اللي هي 2 فوا لوغ دو باز 2 دو اكس عطينا واحد 2 هنايا 2 فوا 1 هي 2 و 2 فوا لوغ هي 2 فوا لوغ. مزيان. لو تو على شنو؟ على البرودوي تاع لي دينوميناتور. دوك عطينا 1 بلس لوغ دو 2 دو اكس فوا 2 بلس لوغ دو 2 دو اكس. هادشي كامل ايتيكال 2. مزيان. غنهز هادشي وغندير لهنا
دوكا تعطينا 2 فوا 2 2 بلس 2 هي 4. هنا اللوغ دو 2 بلس 2 لوغ هنا نفس الكونتيتي، هنا عندي منها واحد وهنا ما عندي جوج، دوكا تعطينا 3. اعتبر هذه هي كامله اكس هي اكس كبيره، دونك اكس كبيره بلس 2 اكس كبيره هي 3 لوغ مزيان ايتيكالا 2 هادشي ملي غيمشي للجي غيولي برودوي ياك، غيولي برودوي. دوك اش غندير هنا غنشر، دونك 1 فوا 2 هي 2 بلس 1 فوا اللوغ هي اللوغ دو باز 2 دو اكس بلس log fois 2 هي 2 log de base 2 du x plus log fois log هي log au carré. أنا نكتبها شوية صغيرة نتمنى تبان لكم. log au carré de 2 du x. مزيان. دوكا تعطينا 4 plus 3 log de base 2 du x est égal. Donc, je vais dire nous, yalla. 2 fois 2, il y a 4. Et là, log plus log, il y a 3. Log de base 2 plus 2, log de base 2, il y a 3. ومع هاد 2 غتعطينا plus 6 log de base 2 du x. 2 fois هادشي غتعطينا هي 2 log au carré du x. مزيان. دونك ال 4 غتمشي مع ال 4. شنو غندير هنايا؟ غنخلي هنا 0 وغندي هادشي لهنا. دونك هنا 6 ملي غندي لهادي غتولي موان 3، هادي ملي غنديرها تولي موان 3. دونك 6 لوغ دو 2 موان 3 لوغ دو 2 غتعطينا هي 3. هاد 6 ملي غنقص منها 3 غتعطينا 3 لوغ دو 2 دو باز 2 دو اكس بلس هنا هادشي غيبقى عطاتنا هي 2 لوغ او كاري دو اكس دو 2. هادشي يمكن نقلبو. دوك اش غندير هنايا؟ هاد الزيرو هاد ايكالا زيرو ها هي، وعندي هنا اللوغ وعندي هنا اللوغ، غادي نفاكتوريزي. ملي غنفاكتوري شحال تبقى لنا؟ غتبقى لنا هنا 3 وهنا شحال غيبقى؟ غتبقى 2، ولكن ما تنساوش راه عندي او كاري، دونك غادي تبقى وحده. هادشي كامل ايكالا زيرو. اش معنى هادشي؟ دونك البرودوي ايكالا زيرو، دونك هادشي ايكالا زيرو وهادشي ايكالا زيرو. دونك لوغ دو باز 2 دو اكس ايكالا زيرو و 3 بلس 2 لوغ دو باز 2 دو اكس ايكالا زيرو. هادي غتعطينا هي اللوغ دو باز 2 دو اكس. دابا هنا باش نحيد اللوغ خصني هنا اللوغ دو باز 2، لوغ دو باز 2. اشنو هي الحاجه اللي غندير ليها اللوغ دو باز 2 وغتعطينا زيرو؟ شوفوا معايا هنا شنو عندنا هنا، هادي هي اللي غنابليكي. دونك هي اللوغ دو باز 2 دو 1 هي هادي راه كتساوي زيرو. هاد الزيرو هادي عوضتها بداكشي اللي كتساوي. علاش؟ لان من بعد غندير بحال هكا، غندير بحال عندي ايلين ايتيكالا ايلين. دوك واش كيعني هادشي؟ داكشي اللي كاين هنا كيساوي كاع، دوك غنلقى اكس ايكالا 1. مزيان نكمل هنا و نحاول نقلب على هادو. دوك غتعطينا هنا لوغ دو باز 2 دو اكس، غندي 3 غتعطينا موان 3 وهنا عندي 2 غتولي موان 3 سور 2 و دوك غتعطيني لوغ دو باز 2 دو اكس. دوك هادي خصني نرجعها باللوغ. اش غادي نابليكي؟ غادي نابليكي هادي، غناخد ديك ار. دابا ديك ار هي موان 3 سور 2. دابا ديك ار شحال كتساوي؟ كتساوي هي اللوغ. دابا اش من باز باش خدام انا خدام بالدو. مزيان. دابا هاد الاي اللي رديت البال راه تعاودت هنا. اشنا هي الا عندي في هاد الحاله؟ هي 2 تاع 2 على بيسونس ار. اشنا هي ار عندي في هاد الحاله؟ هي موان 3 سور 2. دوك عطاتني اكس ايكال 1 و
x دابا غنحيد اللوغ مع اللوغ غتبقى لنا x إيكالا 2 على بيسونس موان 3 سور 2. دونك اشنا هي لونسومبل دو ديفينيسيون؟ بقيت غادي تلقيت لي زيكس هما هادو. هادشي الا ما رونتهاش في شي موان ولا شي المهم شي حساب هنا. المهم لا ميثود راه هي هادي. دونك اشنو؟ دونك لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون ار هي شنو؟ غير عافاك خصك تفيريفي واحد القضيه، فيريفي هاد لي سوليسيون واش كاينين في الدومين دو ديفينيسيون. الدومين دو ديفينيسيون عرفت فين هو، فين تلفنا في الورق هنا، هذا هو الدومين دو ديفينيسيون. خص يكون ستريكتومون بوزيتيف، خص يكون ديفيرون دو ان دومي و ان سور 4. دابا هاد لي زيليمون هادو اللي لقيت هنا، هاد لي زيليمون راهم ستريكتومون بوزيتيف، و كيخالفوا هذا كيخالف واحد على جوج وكيخالف واحد على 4، وثاني هذا ديفيرون دو ان دومي و ديفيرون دو ان سور 4. دونك شنو هما لي سوليسيون؟ هما الشيء اللي لقيت هنا هما 1 وشنو و 2 على بيسونس موان 3 سور 2. هذه هي لونسومبل دو ديفينيسيون. دونك كيما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو، في لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا فونكسيون لوغاريتم ديسيمال، ومن بعد غندوز لهاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.